تبييض الاسنان في 5 دقايق بس هتبيضي اسنانك وتزيلي كل الجير اللي موجود في الاسنان، وكمان لو عندك الام وتسوس في الاسنان هيروح تماما من اول دقيقه. الوصفه اللي هتبيض اسنانك من اول لحظه وهتخليكي ترمي اي حاجه لتبييض الاسنان عندك تاني. مش هتحتاجي تجيبي اي معجون بعد ما تعملي الطريقه دي، حتى لو عندك معجون قديم ومش بيجيب معاكي نتيجه انا هقولك هتعملي ايه. يلا بينا نبدا الفيديو، وما تنسوش اللايك والشير، ويلا بينا نبدا ونقول بسم الله. اول حاجه بقى في وصفه النهارده انا محتاجاها دلوقتي وهو الرز بتاعنا الابيض العادي المصري، وده بيكون يا بنات شكله عشان الناس اللي بره مصر. تمام كده. هبدا ان انا اعمل ايه. انا محتاجه معلقه كبيره من الرز بس محتاجاها مطحونه، فانا دلوقتي هاخد معلقه الرز دي وهبتدي ان انا اطحنها في الكبه بتاعتي، وممكن تشتري رز مطحون جاهز من عند العطار عادي. وكده يا بنات بعد ما طحنت الرز بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هبدأ ان انا اجيب بقى معايا اي بولة او اي طبق بالشكل ده، وهنبتدي ان احنا نعمل الوصفة بتاعتنا. اول حاجة هعملها ان انا هاخد نص معلقة صغيرة من الرز المطحون بالشكل ده، طبعا طحناه كويس زي ما انتوا شايفين. هاخد كده نص معلقة من الرز اهو. طيب بعد كده هبدأ ان انا اجيب معايا مكون تاني، وده اساسي يا بنات، ده علشان التهابات اللثة والالام اللي موجودة فيها، وكمان الناس اللي بتعاني دايما من تسوس الاسنان ورائحة الفم الكريهة، فده اكتر مكون هيقضي على كل المشاكل دي حرفيا. هو ايه؟ القرنفل المطحون او المسمار. هاخد منه الكمية دي، هاخد كده نصها، يعني تقريبا ربع معلقة صغيرة بالشكل ده، ودول هعمل بيهم حاجة تانية وهقول لكم دلوقتي هتكون ايه. طيب بعد كده هبتدي ان انا اعمل ايه تاني. هجيب معايا عصرة من الليمون، ممكن تستبدلي الليمون بعصرة من المية، او عفوا معلقة صغيرة من المية العادية خالص. طيب بعد كده هجيب عندي اي نوع معجون اسنان عندك، حتى لو معجون اسنان مش حلو وانت مش بتستخدمي، اي نوع متوفر عندك، وهبدأ ان انا اخد الكمية اللي انا بستخدمها على الاسنان بتاعتي، يعني اللي بحطها على الفرشة عادي خالص. هبدأ دلوقتي ان انا اقلبهم كده مع بعض، بس هحتاج معلقة واحدة صغيرة من المية بس كده، هي معلقة واحدة فقط بحيث ان انا امشي فقط الخلطة بيها، ونقلب بقى كويس جدا كل المكونات دي مع بعضها اهي. طيب بعد كده هبدأ ان انا اعمل ايه. هجيب فرشة السنان بتاعتي وهبتدي ان انا اخد الوصفة واغسل بيها الاسنان كويس جدا. اهم حاجة عايزاكي تعمليها ان انت تنعمي الرز كويس جدا، علشان ما يحتكش في اللثة فيوجعك او يألمك بسبب كده. بعد كده هبتدي ان انا اعمل ايه بقى. تعالوا بقى للناس اللي دلوقتي بتعاني من مشكلة التهابات اللثة وكمان غمقانها، وفي نفس الوقت الناس اللي بتعاني من مشكلة رائحة الفم الكريهة. هنبتدي ان احنا نعمل ايه بقى. اول حاجة هعملها هجيب نص كوباية من المية الدافية. اهم حاجة لازم تكون مية دافية. ما تنسوش يا بنات الوصفة دي لما تعمليها تغسلي اسنانك كويس جدا جدا بالمية يعني. بعدها هنا بقى هبتدي ان انا اجيب زي ما قلت لكم نص كوباية من المية، معلقة من الملح، ودي مهمة جدا جدا خصوصا للناس اللي بتعاني من المشاكل اللي قلتلكوا عليها. هبدأ ان انا اقلب كده الملح الاول مع المية الدافية. طيب بعد كده هبدأ ان انا اجيب معايا القرنفل او المسمار اهي، مهمة جدا جدا دي بقى لاكتر حاجة الناس اللي بتعاني من مشكلة الفم الكريهة والتهابات اللثة. اول ما هتمضمضي الفم عندك بالمحلول ده والله العظيم الالام هيروح تماما، وجع الاسنان هيروح تماما. في نفس الوقت الناس اللي عندها مشكله الفم دي هتنامي تصحي تلاقي ريحه فم كده كانك حاطه معطر فيها. حرفيا من احلى واجمل الحاجات اللي انت ممكن تستخدميها اصلا للاسنان هو المحلول ده. بس كده هتبتدي ان انت تعمليه بالشكل ده وتمضمضي بيها الاسنان، وبعد كده خلاص على كده ولا ميه ولا اي حاجه بعدها. لو حسيتي ان في بقايا من القرنفل
تدخل في الفم ومتضايقه منها، ممكن بعد دقيقه تمضمضي عندك الفم بميه فقط مره واحده، وادعيلي بقى على النتيجه اللي هتشوفيها. لو عجبتكم وصفاتي ما تنسونيش بلايك وشير. بحبكم في الله، باي باي.